Esta flor es buena. Esta flor es muy buena. Esta flor es buenísima. Hola amigos, espero que estéis muy bien. إن شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم إن شاء الله كاين موضوع مهم جدا. إن شاء الله vamos a hablar del superlativo absoluto y el superlativo relativo. Alors هذا الموضوع راه يعني موضوع سهل وفي نفس الوقت راه موضوع صعب. كما قلت لكم la flor es buena. Alors la flor es buena وكي نبغي نعظم هاد لا فلور ونبغي نبينها بلي هي ماشي غير بوينه راها يعني جميله جدا نقول لا فلور اس موي بوينه. وراه كذلك كنبغي نعظمها ونبغي نردها اكثر من موي بوينه يعني اكثر من جميله جدا راه في الاسبانيه يقولون لا فلور اس بوينيسيما. الو هذا هو السوبرلاتيفو ابسولوتو ايسيما إيسيمو إيسيماس إيسيموس. أنا شفت بزاف تلاميذ نتاع الأدب واللغة الأجنبية أنهم لما يراجعوا هذا الموضوع يعني أنا تكلمت بزاف مع تلاميذ الله يبارك يعني كي يكونوا يراجعوا هذا الموضوع يقولوا لي أن المدرس تاع الدروس الخصوصية ولا الأستاذ نتاعهم تاع اللغة الإسبانية راه يقول لهم باللي يعني باش يسهل لهم الأمور يقول لهم un adjetivo ولا un adverbio وزيدوا له إيسيمو إيسيما في الاختبار وتكون عندك النقطة كاملة. هذا يعني أنا راني estoy de acuerdo 100% يعني راني موافقة لهذا المدرس موافقته لأنه يعني باش يسهل هو بغى يسهل على التلميذ نتاعه لأنه هو على باله باللي في الاختبار ولا في الفرض غادي يعطي له adjetivos على حسابه ويزيد الإيسيمو والإيسيما. لكن حنا كي نهضروا على البكالوريا ونهضروا على امتحان شهادة البكالوريا راه موضوع يجي من وزارة وكل شيء فيه مستحيل يعني حنايا ما حناش غاديين نوحي ونقولوا بلي انهم غادي يمدوا لهم ادخيتيفو ساهلين. لا الامتحان تاع شهادة البكالوريا قادر يكون سهل وقادر يكون واعر يعني هنايا الحظ التلميذ هو اللي يلعب الدور. فلهذا هذا الموضوع السهل قادر يكون فخ للتلميذ وقادر يمدوا له algunos adjetivos اللي يتصعب عليه ياجوتي الإيسيمو وهذه والإيسيموس اتسيتيرا. بور ايسو اختاريت نهضر لكم على هذا الاسونتو على هذا الموضوع ودي مانيرا جينيرال. هذا absoluto يعني هذا superlativo absoluto son los adjetivos o adverbios que destacan las características a un grado máximo. يعني أنا كي نقول grande غادي نقول muy grande بصح superlativo absoluto غادي نزيد نعظمها ونقول grandissimo كبير جدا جدا أكثر ما نتصوروا حنايا في رسالة. هذه هي. Por eso vamos a ver este video حتى التالي نشوفوا الفيديو مليح وانا غادي نعطيكم لوز ديتايز كاملين على هذا الموضوع más el superlativo relativo. Por eso vamos a hablar del superlativo absoluto y el superlativo relativo. Una buena vista y no olvidéis de ver el video completamente. شوفوا مليح الفيديو وركزوا مليح ورفدوا كامل القاعدات اللي غادي نعطيهم لكم في هذا الفيديو. بوانا فيستا. إذا بالنسبة للوس سوبرلاتيفوس أبسولوتوس عندنا القاعدة الأولى تقول لك adjetivos acabados en los vocales a, i, e, o, u يعني لي زادجيكتيف اللي يكملوا بين هاد الفوكاليس. الوغ واش نتعمل في ديك الكلمه نتايا تحذف الفوكال التالي من هادو تحذفهم وتزيد إيسيمو إيسيما إيسيموس إيسيماس على حساب الخينيرو
تاع الاتريتيفو اللي يكون عندك. اكزامبلو مثال كي نقولوا فيو يعني كالكا ماشي شباب ميشون هكذا ولا ماشي شباب. فيو تنحي هذاك الفوكال التالي الاو وتروح تزيد الايسيمو تجي فييسيمو يعني ماشي كامل شباب. غراندي كبير، غراندي تنحي الاي وتزيد ايسيمو غرانديسيمو يعني كبير جدا. القاعدة الثانية واللي تقول لك adjetivos acabados en los diptongos io إيا. الوغ هنايا io إيا هنا سي كي تا l'ultimo vocal ماس يعني هنايا تنحي الفوكال هذا وهذا تنحيهم وتزيد السوبرلاتيفو إيسيمو إيسيما إتسيتيرا. باغ إكزومبل كي نقول سوثيا يعني وحدة تكون يعني مسخة حاشاكم يقولوا عليها سوثيا. سوثيا تنحي الأ ودير إيسيمو إيسيما تجي سوثيسيما. علاش تجي سوثيسيما؟ لأننا راح نهضروا في الفيمينينو راها في الفيمينا. سوثيا سوثيسيما تنحي الأ تكتب سوثيسيما. بالنسبة للأدجيتيفوس أكابادوس إن لوس ديبتونغوس أوي ولا يكملوا بالأو ولا الأوا ولا الإياتوس إيو إيا لا ميم شوز تنحي الفوكال التالي هذا وتروح تكتب وتروح تزيد إيسيمو إيسيما إيسيموس ولا إيسيماس إتسيتيرا. إخيمبلوس إنخنوو هيا نحيت الأو ونكتب إنخنويسيمو. فريو نحي الأو ونكتب فرييسيمو يعني تخي فخواد. القاعدة الأخرى تقول لكم adjetivos acabados en los consonantes يعني les adjectifs adjetivos acabados en los consonantes يعني les adjectifs اللي يكملوا بال L R ولا O R ولا N. في هذه الحالة تكتب الادجيتيفو نتاعك ما تفاصل حتى حاجة تكتبها كما راه بصح اللي يكونوا مكملين بين هاد الحروف بين هاد الكونسونانتيس. الوغ تكتبه كما راه وتزيد الايسيمو سوبرلاتيفو تزيده. مثال فاثيل سهل فاثيليسيمو فاثيليسيمو ماشي فاثيليسيموس. هنا لو كان يكون عندنا فاثيليس نديرو فاثيليسيموس بلورال بصح حنا راه عندنا فاثيل سهل فاثيليسيمو. مايور يعني عجوز مايورثيسيمو عجوز جدا مايورثيسيمو. خوفن شاب خوفنثيسيمو يعني الكلمة كما راها تقعد وتزيد فقط الايسيمو بصح كي يكون عندك ال الار الاو ار والان كي تكون يعني الادجيتيفو كامل بين هاد الكونسونانتس. اخر قاعده في السوبرلاتيفو هنايا تبعوني مليح راه كاين ادجيتيفوس يكونوا مكملين بالبلي ياك كما امابلي اغرادابلي. الوغ في هذه الحاله انت تنحي البلي وتزيد بيليسيمو ما تزيدش ايسيمو تزيد بيليسيمو بيليسيما بيليسيموس بيليسيماس. اكزامبلو كي نقول سنسيبلي كما نقولوا ماما اي سنسيبلي امي حنونه ولا يعني اللي تحس بزاف بولادها يقولوا عليها سنسيبلي لا مادري ولا ماما اي سنسيبلي. الوغ في هذه الحاله تنحي لي البلي وتكتب لي سنسيبيليسيمو ولا سنسيبيليسيما صح. امابلي كالكان جونتي يعيطوا له امابلي يعني محبوب بلي امابليسيمو. الوغ هنا تنحي البلي وتكتب امابليسيمو. نعاود todos los adjetivos que acaban
كون بلي c'est quitte al blé en el adjetivo et se añade bellissimo, bellissimas, etc. نقطة أخرى مهمة جدا، كاين adjetivos يكونوا مكملين بالقو ولا يكونوا مكملين بالخي وعندهم نطق يقولوا بور اكزامبلو ريكو ولا يقولوا لارغو. الو في هذه الحاله لوس غراماتيكوس يعني باش بارا بروتيخير لا برونونسياسيون صح، بارا بروتيخير لا برونونسياسيون واش نداروا، راهم نحاو هاد الليترا وعوضوها بالكي، الكو هادي عوضوها بالكي. لا ميم شوز الخي عوضوها بالجي، بالجي. باغ اكزومبل كي نقول ريكو، انا لو كان ما نقلعش هادي ونكتب غير ايسيمو تجي ريثيسيمو، اس فالسو، خطا. سي بور سا ندير هادي ونكتب ريكيسيمو. لارغو لا ميم شوز، لو كان نقلع هاد الكي تجي لارخيسيمو. انا باش نحافظ على لا برونونسياسيون تاع لارغو نزيد الاو، نزيد الاو هادي باش تجي لارغيسيمو ولا لارغيسيما. هذا ما كان. بالنسبة للوس سوبرلاتيفوس ريلاتيفوس، من التعريف تاعها في ان اسبانيول، هاد السوبرلاتيفوس ريلاتيفوس es para destacar algo dentro de un grupo. يعني باللغة العربية نفهمها لكم باللغة العربية، يعني نستعملوهم كي يعني لما الإنسان يتحدث في مجموعة، يعني في داخل قسم ولا داخل اجتماع، يعني ويقول يبغى يفضل واحد على ولا يهضر على واحد في هذاك الجروب، في هذاك الجروبو، الوغ يستعمل سوبرلاتيفو ريلاتيفو. الوغ سوبرلاتيفو ريلاتيفو راه عندنا الماس والمينوس. ماس يعني بالعربيه كثير، والمينوس يعني قليل، صح؟ ماس كونترير تاعها هي المينوس. الوغ في هذه الحاله كيفاش نستعملوا الماس والمينوس في جمله ما؟ الوغ هنا القاعده نتاعها تقول لك ارتيكولو تيرمينادو، يعني لوس ارتيكولوس تيرمينادوس حنا اللي نعرفهم في الاسبانيول راه زعما كيما نقولوا حنايا الاسماء المعرفه باللغه العربيه اللي نقولوا يعني الاسماء الشمسيه، ياك هذه هي. الوغ هنايا راه عندنا لا لوس لاس. الوغ هاد الارتيكولو تيرمينادو واحد فيهم زائد الوغ superlativo relativo más ولا menos زائد adjetivo زائد preposición de زائد nombre del grupo اللي احنا ماشي نهضروا عليه. ejemplo كي نقولوا es la más inteligente de la clase، هاي يعني في القسم ونبغي نفضل وحده في القسم، نطبق القاعده تاع superlativo ريلاتيفو ونقولها es la más، هي لا artículo definido más inteligente، هذا الادجيتيفو de، ها هو دا القاعده نطبقوها de la clase، هذا هو النومبر ديال الجروبو de la clase. ولا نقولوا es la alumna más guapa de la clase، يعني التلميذة الأجمل تلميذة في القسم. es la alumna más guapa de la clase، الأجمل، إنها يعني أجمل تلميذة في القسم. es la más inteligente de la clase، يعني هي الذكية ولا الذكي في القسم. يعني كنكون نبغي نفضل واحد ولا نهضر على واحد dentro de un grupo.
Alors, la même chose, la misma cosa con los adjetivos comparativos irregulares. Mejor, أحسن، الكونترير تاعها البيور، الأسوأ، ولا المايور، الأكبر، الكونترير تاعها هو المينور. هادو يقولوا لهم comparativos irregulares. الوغ القاعده تاعهم نطبقوا نفس القاعده، لكن غير نبدلوا غير كيف هاد superlativo relativo. الوغ artículos el la los las زائد نديروا واحد من هادوك comparativos irregulares اللي قلت لكم عليه، زائد adjetivo زائد de زائد nombre del grupo. Ejemplo, كيما نقول لكم es el mejor restaurante de España. أحسن مطعم في إسبانيا. إنه أحسن مطعم في إسبانيا. es el mejor restaurante de España. Alors هنايا خصنا مليح نعرفوا القاعدة نتاع superlativo relativo، يعني يستعملوا بهذه الطريقة في جملة باللغة الإسبانية. بعد ما شفتوا هذا الفيديو espero que estéis entendido bien el curso. Es fácil, no es difícil. يعني قواعد هادوك ترفدوهم، انا مانيش نطلب لكم تحفظوهم ولا تراجعوهم، يعني اون فوا تشوفوا الفيديو غادي تعقلوا مليح على هذوك القواعد، على خاطر ساهلين ماشي صعب بزاف. انا قبل ما نكمل الفيديو كاين نقطه مهمه جدا. الومنوس يا الومنس اسمعوني مليح. حنا رحنا هضرنا على السوبرلاتيفو ابسولوتو، نرجعوا للموضوع تاع السوبرلاتيفو ابسولوتو، ايسيمو ايسيما ايسيموس ايسيماس. لكن ديروا في بالكم باللي ماشي كامل لوس ادجيتيفوس راه تجي فيهم السوبرلاتيفو ابسولوتو، نو، راه كاين الغونوس ادجيتيفوس حذاري لو كان يحطوهم لكم في الباك ويقولوا لكم عملوهم لنا في السوبرلاتيفو ابسولوتو، ما تقدروش تعملوهم في نهاد الابسولوتو، ما نقدروش اجوتيو الإيسيمو والإيسيما ولا الإيسيموس إيسيماس، porque es impossible ما يجيش فيهم، على خاطرش هما اصلا ادجيتيفوس، يعني غير في الهضره نتاعهم يبانوا بلي هما سوبرلاتيفوس ابسولوتوس. راه كاين كاين 4 ادجيتيفوس، عقلوا عليهم مليح، كتبوهم في اجنده ولا كتبوهم في ورقه ولا حفظوهم في ريسانكم. كاين غير 4 ادجيتيفوس.